this quadrant, I had nothing. يضربوهن وهالفيلم ما حلو. بالعكس حلو كتير. لك شو حلات زمان، كله ضرب وقتل، وجعني راسي منه. اتركيه ام محمود قرب يخلص. نعست بدي فوت نام. على مهلك ام محمود، بكير لسه على النوم. ما بدك تتعشي بالاول؟ احسنين، ما بكفيني صار لها ساعتين عم تتفرج على تلفزيوني، هرت لي الشاشة بعيونها ولسه بدها تتعشى. إيه ما حزرتي بنوم، كلاس ما بيغبر على طعام. ما قلتي لي شبو تلفزيونكم؟ منزوع. وما تصلحوا؟ بكره ابو تحسين بده ياخذه يصلحه. حاج تتابعي نعستيني، بدي كمل الفيلم. قومي اشربي لك شي فنجان قهوة بتصحصحي، قومي. يا سلام، وبدها قهوة كمان. إيه ليش لا؟ لأنه فاتحة البيت قهوة للي خلفها أنا. خلص حلو، قالوا لي عنه حلو وفعلا طلع حلو، بس ما كنت تقلت السهر عليك يا ام محمود. لا ولو ام تحسين، شو هالحكي اللي عم تحكي؟ التلفزيون تلفزيونك، والعنطين عنطينك، والكهرباء كهربتك. يلا خاطرك. رايحة ام تحسين بكير عدي. لا حاجة، بدي اطلع عشي الاولاد. هي تاني مرة بتسمعني بالعشاء، إيه ما بتعرف فيه. بنتك اكيد امجد واغياد وقعوها للخزانة، ناقصني انا لانه. يا حبيبتي شو وقعوا اليوم كمان؟ ما وقعوا شيء. لساتك سهرانة؟ الله يوفقك. خليني اتفرج على رياض النطاطي، بحبه كثير. ايه والله جبتيها، انا هذا البرنامج كثير بحبه. ام محمود عيدنا نتفرج. راحت لنص ساعة.